السلام عليكم ورحمة الله، كيف حالكم يا شباب؟ معكم أخوكم بسام، واليوم إن شاء الله تعالى بنكمل سلسلة تختيم دارك سولز 2 الحلقة آه 59. تونا هزمين الزعيم هذا وبنكمل إن شاء الله تعالى. هذا كأنه كان عايش والحين مات. اوكي، بعد ما نزم الزعيم في واحد كان هنا على طول مات. كينج رينج. اوكي، هذا هو يعني الملك. اوه، جت البنت. This ring is the symbol of the king. يقول لي الخاتم هذا علامة الملك. Use it to gain passage through the king's gate. نستعمل الخاتم عشان نخش البيبان المقفلة. اوكي. If you are to be the next monarch, then one day you will walk those grounds without really knowing why. اوكي يا شباب، جبنا الخاتم، والخاتم هذا اسمه كينج رينج. فقلت انه بيفتح لنا البيبان المقفلة زي اللي كانت في منطقة الغابة. البنت قالت لنا وراح نستفيد من هالشي. فالحين معنا سورس، خلنا نكلم البنت. اتوقع يمدينا نلفل ليفلين او 3. يمدينا نعطيها 3 ليفلات. اتوقع زي اللي معلمين للحين في لما سويت ترافل انه في المنطقة هذه في 4 بونفاير، لانه باين العلامة اول ما كانت فيه. فممكن دي تسهل لنا ان نجيب البونفايرات كلهم.
اوكي. نشتري منك. اوكي. انا اتذكر انه كان في بابين، ما خاب ظني ما خاب ظني انه في بابين. لازم نلبس الخاتم اتوقع. Ring of the King وينك؟ Open the King Gate. يب. حلو على طول بونفاير نايس. ذا المكان اللي من اول كنت اقول كيف نروح كيف نروح. اوكي. شو السالفة الحين؟ طيب دقيقة. نرجع. اتوقع في اشياء ما اخذناها او في بوابة ثانية في الغابة اتوقع، ما خاب ظني. اوكي. اتوقع انه في بونفاير ثاني ان ما خاب ظني، او مكان ثاني نروح له. ما ادري هذه ايش فائدتها. يعني زي ما انتم شايفين دحين هذه اكتملت لي. شوف ذي منطقة بالكامل ما طبناها. اتوقع في القلعة، تدرون شكلها في القلعة، شكلها هنا في القلعة. خلنا نروح نشوف. اوكي. يب هذا هو الباب.
كان الباب. Throne of Want. اوكي، وين بيودينا الطريق؟ والله طريق طويل. عندك سبرنت. لا تقول لي خلاص يعني نقدر نختم اللعبة الحين. اوكي، وفي علامتين. اقدر استدعيهم اثنيناتهم. هنا وجوع. والله يعني. اوكي، شكله الزين الاخير. اوه والله كهرباء. والله ما ادري ذا ايش فايدته. اوكي، واحد منهم مات. شو السالفة؟ ليش ما مات؟ هذا واتشر وديفندر. هيا يهيلون لبعض. خلنا هذا موت بسرعة. جامب بصراحة. هي راح وش الفايل ذا؟ بيطول بيقعد للأبد.
يبيلي انقص دمهم اثنيناتهم، ما اركز على واحد يصير اموت الثاني بسرعة. يعني الحين يبيلي ما اركز على هذا، اركز على ذا. اوكي يب اوكي احسن احسن. خلونا نموت دحين، نظبطها صح. يبينا ننقص دمهم الاثنين سوا ونموتهم الاثنين سوا. اوكي خلونا نظبط ضربات كذا، هذا ما نحتاجها. اتوقع خلاص فكينا الباب. والله كل مرة بنقعد نفكه. ما عندنا ايتم نعبي. حلو. اوكي نقلب هيومن، نحاول معاهم. انا كمان داخل عليهم بالخاتم ذا. ايش يبيلنا؟ نزود الاتش بي حقنا. بغيت اطيح. لسه انا ما اتوقع حتى ذا الزين، اتوقع لسه باقي. والله اللعبة حلوة وطويلة، هذا اللي انا مبسوط من شانه. اطول من دارك سولز وعلى ديمون سولز كمان. اماكن كثيرة، مناطق كثيرة، ايتمات بالهبل. اهنيهم والله صراحة. اوكي نستدعي الشباب. هذا قهرني ما سوى شيء. اوكي اوكي الان الفكرة ان بننقص دمهم الاثنين. يعني اثنينات نضرب الاثنين. والله بركز على هذه. والله طيح. حلو. اطلع.
اوكي. طريقتنا صح. انا بس ندق علي الباب وتشتت. طريقتنا صح، طريقتنا صح. يبينا ننقص دمهم الاثنين سوء، اثنيناتهم في نفس الوقت. وبعدين لما نموت اثنيناتهم تقريبا يعني قريبين من وقت يعني في نفس الوقت نفسه. فهمت؟ الوقت نفسه حلوة. طيب خاتم ايش كنا حاطين؟ هذا اتش بي. نقص دمهم، يعني هذه افضل طريقة تنقص دمهم الاثنين، وبعدين تموت واحد تروح تموت على الثاني بسرعة، ولا الفايت بيقعد مستمر، يقعدوا يهيلون بعض. فغلط انك تركز على واحد منهم. فالفكرة حلوة حقت الفايت. يا ريت عندي مسحات، والله ودي احط مسحات نار شيء. احسهم ضعيفين ضد النار. الضربة ذي فليم سواث جامدة. يلا يا شباب. ايوه فنان دي. الله عدم الاثنين. الدرع ذا اللي معاك. خلينا نحول على الثانية. اما ماتوا الاثنين. اوكي نبغى نغرز. اوكي ما بقي شيء. لا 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 على القهر. واو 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 واو. ابو الغباء حقي طحت. انا كنت بظبطها فيهم. اوكي الفايت والله مو مرة صعب، مربك شوية بس مو بصعب.
اوكي ليتس جو. ان شاء الله هالمرة نجيبه. يا المشوار طويل. بس طريقتنا صح، نركز على اثنيناتهم في نفس الوقت. نشوف اذا عندنا الايتم اللي يعطينا ضربات سحر. حلو، هذا يعبي دمنا ويعبي سبل. يعني 2 في 1. ليتس جو. اوكي طالما انهم مجتمعين ياخذ وسخ ذا. نحول على الثاني. حول علي. اوكي باي باي. هذه افضل طريقة ننقص دمه من الاثنين في نفس الوقت. شكرا يا شباب الفزع. هنا موتة الغبية وجبنا سولزين. طيب طيب طلع يعني اختياري. وش نسوي الحين يعني؟ ارجع يعني؟ والله انه مش والله مشوار. ايش السالفة؟ ممكن ارجع دحين القلعة واكلم هذاك، الله اعلم. والله بس فلذ الزعيم، ممتع الفايت حقهم. معانا كمان فلوس نبي نلفل. والله ما يكون الطريق من هناك واكون اطلع غبي كذا طقيت مشوار. خلنا نريح عند البونفاير اول شي.
يب هنا. لا يا رجل، لا لا لا. واو الهبالة حقتنا. واو. ابي اعالج سكان العشبة. اوكي راح ناخذ فلوس انا. ها وين دمه؟ العن ابو الحال، اعوذ بالله. ليتني رجعت لفلت. واو. اكثر ما يقهرك في دارك سولز الموتات الهبله اللي زي كذا. اوكي يلا 58 دافعة بلا. ليه يعني من اول ما سويت الحركة يعني ما جات في بالي. على الغباء بس تكون مرتبك. كنت مخطط اروح الفل بها. Welcome. Tell me. والله هذا ايتمات الاضافة. احال ايتمات الاضافة هذا قام يبيع. خلنا نشوف اذا في اماكن ثانية. اوكي جرين بلوسم. خلنا نشوف هذا شو يبيع. ايتمات الاضافة. نبي نشوف ايش الستاتس حقتها. دي والله حلو كبداية في اللعبة يعني. هذا ايتمات الاضافة بمديك تشيلها يعني خفيفة. والله شيء. والله كنت مخطط اني اشتري ضربات ميركل وزي كذا قبل ما نختم. اوكي شباب بنكمل تختيمنا المتواضع. ما ندري وين بنروح بالضبط. ادري اني ضيعت 64,000 مدري 58,000 الفاضي. ممكن هذاك الباب نفكر. لا هذاك مقفل صح.
اوكي. خلونا نريح عند البونفاير، وانا راح انهي الحلقة هذه هنا يا شباب، الين لما الاقي المكان ونختصر الوقت عليكم عليها باذن الله ونوريكم. يلا شباب، اتمنى هذه الحلقة عجبتكم، ونشوفكم ان شاء الله تعالى في الحلقة الجاية من تختيم دارك سولز 2. كان معكم اخوكم بسام، وفمان الله.